بولد معلم، كله بولد هيك. اول شيء ما تاخذونا يا جماعة، بس عم بيصير كثير قصص يعني. اول شيء بدي اتشكر كل الشباب اللي نزلت معنا وتضامنت معنا، بدي اتشكركم، بدي اتشكر كل سائق عمومي هلا يحو على الطريق عم يتضامن معنا بكل لبنان. في هلا في بعلاي عم يتضامنوا معنا، بصيدا، بصور، بالشمال، بطرابلس، العالم كلها بدها تنزل اليوم على الطريق. انا بتمنى كل شوفير موجوع، كل انسان لبناني موجوع ما معه يطعم اولاده، ما معه يعبي بنزين، ينزل معنا على الارض. كل انسان، نحن بنحكي باسم العسكري، باسم الموظف، باسم التلميذ، باسم كل العالم. نحن وجعنا واحد، كل العالم تنزل على الطريق. ممنوع بقى يزيدوا علينا تاكل البنزين، ممنوع يغلوا علينا ربطة الخبز. يا وزير الاقتصاد وين عم تحمينا؟ وين الحماية يا رئيس الوزارة؟ وين الدعم؟ جوعتوا العالم، لعنتوا دينا للعالم. نحن بدنا نعتذر من كل انسان هلا على الطريق، بدنا نقطع الطريق، كل طريق مقطوعة. بنتمنى من العالم تنزل توقف معنا وتطفي سياراتها، مش تقول هول شو عم بيعملوا، لا بدنا نعمل. البلد كله بده يوقف اليوم، لانه نحن عم نحكي باسم كل لبنان. نتشكركم، ندعي كل انسان موجوع مثلنا ينزل على الارض. يعطيكم العافية.